السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، إن شاء الله تكونوا كم بصحة جيدة يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كما يقول لكم من وعد وفى. قلت لكم خطره حندير لكم ان شاء الله قناة فيها غير الوصفات، وباصرار من المتابعات قلت علاش لا نديرها. كنت فكرة استبعدتها شوية بما انه على بالكم القناة تديلي بزاف بزاف وقت، لكن قلت علاش لا هكا نحط لكم غير الوصفات في هذه القناة ان شاء الله. مع العلم كاين بزاف ناس يعرفوني ويعرفوا القناة الاولى تاعي اللي هي كريمة هوم ديزات، اللي نقدم فيها lifestyle، يعني فيها روتينات وفيها مشتريات، فيها كما يقولوا الطبخ، فيها كل حاجة شوية شوية. وهاد القناة اللي وسمها كريمة كوك ديزات قلت نخصصها فقط للطبخ. كل الوصفات اللي déjà قدمتهم في القناة الاولى حنعاودهم ان شاء الله في هاد القناة باش يقعدوا لكم فيديوهات خاصة فقط بالطبخ، وتقدروا كما يقولوا تحتفظوا بهم وتوليوا عندهم نهار تسحقوا الوصفة. لانه على بالي في القناة اللي وين كاين الروتينات يتخلطوا لكم الوصفات مع الروتينات، واحيانا تحوسوا على وصفه ما تلقاوهاش، تكون الدنيا مخلطه. على بها كل وصفه نقدمها في القناة الاولى نعاودها هنا في هذا كما يقولوا القناة الجديدة اللي هي كريمة كوك ديزاد عفوا، باش تلقاو كل حاجة واجدة ان شاء الله. وهذه القناة اكيد تخص الطبخ وتخص كل امراة شغوفة بالطبخ وشغوفه كما يقولوا تحب تتعلم، مبتدئة كانت ولا محترفه. كاين وصفات même si نكونوا محترفين قادرين ما ينجحولناش، ولا قادرين ما نعرفوش les astuces تاعها، ولا كما يقولوا فقط حبينا نشوفوا كيفاش ديروهم مرة واحدة اخرى هكا باش فقط كما يقولوا نتفكروهم حتى لو كنا نعرفوهم من قبل، هكا باش نفكروا بين بعضنا كما يقولوا. والهدف الوحيد من القناة كما قلت لكم هو اني نبسط عليكم الفكرة ونبسط عليكم الوصفة ونبسط عليكم الكوزينة بصفة عامة. يعني كي تكون هكا وصفه حبيتوها وعجبتكم نخليها لكم هنايا، وان شاء الله الفيديو ما يكونش طويل بزاف، نخلي دائما الفيديوهات يكون شوية قصار، لكن ما تقلقوش على même si يكون الفيديو قصير. حنحاول دائما نحط لكم كما العادة والعوايد الوصفة بخطوة بخطوة، بكل كما يقولوا كل الخطوات يعني ان شاء الله. اذا عجبتكم هذه القناة وعجبكم المحتوى ما تبخلونيش، قولوا لي هذا الشيء في التعاليق، واكيد ولا حبيتوا القناة والوصفات اشتركوا معنا، فعلوا زر الجرس عفوا يلحقكم كل جديد ان شاء الله. وحنا اكيد حنتلاقاو في فيديوهات جاية ان شاء الله في وصفات اخرى. مع السلامة حبيبات قلبي، الى الملتقى.